ما شاء الله على جمال الابتسامة ابراهيم دياس اللي حشم مني قبضاته الكاميرا، جا الملعب الشرفي بوجده باش يحضر المباراة ديال المنتخب الوطني المغربي. دابا سمعوا الجمهور ديال وجده، تبارك الله، bravo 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 الجمهور ديال وجده اللي واخا ال terrain صغير الا ان بهذا الحضور هذا الشيء اليوم غيحيحوا ديال بصح. والنشيد انا متيقن ان غادي يسمعوه حتى في الجهة الاخرى، الشي ملي والله حتى غيسمعوا النشيد وغادي نضرهم في ودنيهم من الاخر. برافو المغرب وبرافو المغاربة وبرافو الجمهور ديال وجده وبرافو المنتخب الوطني المغربي اللي كنتمناو ليه كل التوفيق. ودابا غادي نشوفوا التشكيلة الرسمية اللي غادي تنزل في هذه المباراة، والتشكيله الرسمية هي هذه اللي غادي ينزل بها المنتخب الوطني المغربي امام جمهورية افريقيا الوسطى. بصراحة عندي واحد يعني كيفاش غادي ينزل، واش ب 4 2 3 1 4 1 4 1، ما عرفتش علاش، لان عندي الزلزولي ورحيمي وبن صغير اللي هما normalement بثلاثة اجنحة كيلعبوا على الجهة اليسرى، والكعبي على ما اظن غادي يكون هو التسعود. قولوا لي نتوما الراي ديالكم كيفاش غادي ينزلوا في الميدان، قولوا لي هادشي في التعاليق. ويلي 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 على بيت، ويلي وناحي على بيت، ويلي بالعامري على assist، ويلي ويلي وناحي ماركة بيت مفرقع. بلاتي بلاتي تشوف اللقطة، بيت مسطي، احسن بيت ماركة في المنتخب هذا العام، ما تقولش ليا بيت مسطي. نتوما ديروا لنا الاعادة ديال البيت، بيت مسطي بيت مفرقع، غتشوفوا دابا ماركة وناحي وال assist ديال بالعامري. شوف معايا اللقطة، شوف اللقطة، شوف شوف بن الصغير، شوف كيفاش دريبليها لك العزوه. فف ها انت واحد جوج، ها انت حط لك كره بالعامري بوك وناحي فف، شتي كيفاش دار ليها، حط عليه دايرة دايرة دايرة، دارت لها فف. ها انت شوف شوف بن الصغير، هاك الاعادة، هاك بالعامري بوك، شوف كيفاش واحد جوج دار لها جوج لمسات لاحه، جوج لمسات لاحه في الشبكة، بيت مفرقع. برافو وناحي، هذا بيت ديال بصح، هذا هدف يدرس. الله الله ما شاء الله، برافو المنتخب. ويلي على بيت ماركة لك حكيمي. شوف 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 الاعادة، شوف ترى بن الصغير اللي ما عرفتي كيش يدير ليهم، ترى ما كايناش لاخ المعزي. بوك انت كره كدور وناحي امرابط كره عرضية، ويلي ويلي. شوف حكيمي شوف كيفاش يدير ال contrôle، ها واحد جوج مع وناحي فف لحمه في الزاوية 90 اللي ما شفت فيها ابليس اللاعين بوك خشي. شوف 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 هذه هي الكره، خليونا هذه هي الكره اللي كنبغيو نشوف، هذه هي الكره. ها انت شوف حكيمي واحد جوج وناحي فف لحمه دايرة. ترى اليوم ما كاين لا افريقيا الوسطى لا افريقيا العليا، حمقناهم. ماتش الشوط الاول مزيان 3-0، نتيجة مزيانه. دابا عاد كنتفرج في كره، دابا عاد كتمتعوني. او سمعت يستمتعون كره صراحة. الدراري اليوم لاعبين ماتش مفرقع، البيت ديال اوناحي، البيت دابا ديال سميتو ديال حكيمي، والبيت الاول ديال الزلزولي. برافو. يلا لحنا البيت ديال حكيمي جا عاوتاني ماركا لك اوناحي. تاش هاد الشيء هذا، تاش هاد الماتش، تاش هاد المنتخب. واو 4. شوف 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 الثنائية ديال اوناحي. شوف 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 شو الاعادة، شو الاعادة. ترى اليوم الدفاع ديال افريقيا الوسطى وترى كلاو العصا ديال بصح، صمكناهم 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 ب4 في الشوط الاول. برافو الدراري، ديما مغرب.